السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. مرحبا بكم رندا مع ام وصال. اليوم البنات غنخدم معكم واحد الضريس ديال الجوج. نتوما البنات غندير لكم كما كيبان لكم في الصوره. بالنسبه للحيره البنات عندي هنا الحيره مبرومه 3 شعرات. بالنسبه للبرا عندي نمره 5 ديال الرندا. ندور البنات على بركه الله كنديروا الغريزه الاولى ديالنا. نتوما عندي هنا سنينه كنديروا سنينات الاولين عاد كنلاقيو الضرس 1 2 3. بالنسبه للبنات هاد الضرس كندير 3 لويات. نتوما هنا كندير 2 1 2 ماشي حيت بالنسبه للحرير مبرومه 3 كنديروا 3 لويات البنات. بالنسبه للبنات اللي بغى يدير 4 يدير 4 ماشي مشكل، يدير الحرير مبروم لا 4 الشعرات. انا عندي هنا كنديروا على 3 كيجي الضرس زوين كيجي متقون، خدمه متقونه كتجي زوينه. 1 2 3 البنات نديروا الغريزه ديالنا الثانيه باش كنكونوا هنا كنديروا سنينه 1 2 3. ثم كنجي في هذا القويس هذا وكنلوي جوج لويات. ثم البنات كيجي ساهل، الخدمه كتجي ساهله. بالنسبه للبنات المبتدئات يقدروا يخدموا هاد الضريس هذا في جليلبات ولا القفيطنات ديالهم. ثم 1 2 3 نديرو الغريزه ديالنا دابا 1 2 3 3 لويات. ثم البنات كيجي ساهل. بالنسبه للبنات اللي معمرهم خدموا كاع حتى شي ضريس تبعوا غير طريقه الخدمه. ثم 1 2 3 كتبداو بهاد السنينات الاولين، من بعد تقدروا ديروا الضرس ديال 2. ثم كيفاش كيجي 2 3 كتجي الخدمه البنات ساهله وبسيطه البنات. ثم هنا كنلوي 2 لويات. هنا كتجي الغريزه ديالنا هنا كنلوي 3 لويات. بالنسبه للبنات اللي بغا يدير الحرير على 4 الشعرات يلوي غير 2 لويات بلا ما يديروا 3 باش ما الضرس كيجي متقون ومكيجيش هكا، كيجي الضرس باين وكيجي متقون. ثم كنلوي 2 لويات. كنجي فهاد الغريزه ديالنا كنلوي 3 لويات البنات. ثم كنتمنى الشرح يكون واضح. ثم كنجيو فهاد الغريزه ديالنا هنا. ثم كنلوي 3 لويات. كنجيو فهاد الرويسه البنات هانتوما وكنلويو 2 لويات باش كنكونوا الضرس ديال 2. ثم البنات الخدمه سهله وبسيطه. بالنسبه للبنات يقدروا يتعلموا يديروها في جليلبات ديالهم وفي قفيطنات ديال البنيات الصغار حتى كتجي خدمه زوينه. ثم كنجيو هاد البلاصه كنديرو هنا 3 لويات. ثم البنات دابا كنجيو لهاد القويس اللي عندنا هنا تلويو 2 لويات. هانتوما شوفوا البنات كنديرو الغريزه ديالنا. دابا البنات الخيط دابا تسالنا كندفنوه هكا في الثوب. بالنسبه للبنات المبتدئات اللي ما كيعرفوش كتدفنوا الخيط في الثوب هكا وكناخذوا خيط اخر ثم كنخدموا فوق. ثم البنات الطريقه ديال الابره كتشدي الخيط هكا كتجي الخدمه ساهله. تسيب هكا كطويه وكتخشي في الابره صافي. البنات كنخدموا هكا فوق هاد الخيط. ثم كنجي في هاد القويس وكنديروا الابره ديالنا
كتخدمي فوقو باش ما كيجيش الخيط باين، كتجي الخدمه متقونه. نتوما طريقه سهله بسيطه البنات، كنتمنى البنات يفهموا والشرح يكون واضح. كنتمنى كلشي يتعلم ان شاء الله، الشرح يكون واضح البنات. ثم كنجيو لهاد القويس كنلوي جوج لويات. نجيو هنا كنديرو الغريزه ديالنا، ثم البنات كنجيو لهاد الغريزه كنلوي 3 لويات، كنديرو هنا 2 لويات البنات. ثم البنات الدرس كيفاش كيجي زوين وبسيط، في نفس الوقت كيجي انيق زوين بالنسبه للبنات اللي كيبغيو الجليبات يكونوا ساهل الخدمه خفيفه. يمكن لهم يديروا هاد الدريس في القب في الكميمات، كتجي زوينه الخدمه البنات. ثم البنات كنتمنى الشرح يكون واضح. ثم البنات كيفاش كتجي الخدمه زوينه وانيقه. ثم البنات كيفاش كيجي الدريس. كنتمنى البنات الشرح يكون واضح. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله مع تطبيق اخر ان شاء الله يا ربي، وكنخليكم على خير وبخير ان شاء الله.